السلام عليكم. اولا قبل كل شيء كنبغي نشكر الاستاذ توفيق الصيح على الاستضافه ديالو باش نعمل هذا الفيديو هذا باش نتكلم لكم على المسار الفني ديالي. دونك نقدم لكم نفسي، انا سعاد علوي غزوي، فنانه تشكيليه عصاميه اوتوديداكت. دونك انا من مدينه الدار البيضاء، تزاديت في مدينه الرباط، ولكن كانت جوست لا نيسانس. من بعد كبرت وعشت في مدينه مكناس. الان انا كنسكن في مدينه الدار البيضاء وكنشتغل فيها اوطون كو بروفيسور دو فرونسي في دي زيكول بريفي. الوغ قبل ما نتكلم لكم على المسار الفني ديالي كنبغي نتكلم لكم على المسار الدراسي ديالي. من بعد البكالوريا والكليه انا كنت باغا ندير ليكول دي بوزار، ولكن ما كانش ممكن لانني انا كنت كنسكن في مدينه مكناس، وكان المفروض انني ندير لي بوزار في مدينه تطوان او في مدينه الدار البيضاء. الوغ كان اعتراض من الاب ديالي ديك الساعه الله يرحمه. المهم كان اقترح عليا باش ندير ليكول دو ستيليزم، بحكم ان فيها واحد النوع ديال لاغ. فعلا درت ستيليزم مده عامين، ومن بعد جاتني لوكازيون باش ندير واحد لو ديبلوم اون اكسبرتيز ديتيكتيف انترناسيونال اون بلجيك. درتها، و اون باراليل درست في كونسيرفاتوار دو ميوزيك دو كازابلانكا وغابا. درت الفيولون ودرت السولفيج. المهم بالنسبه للمسار ديالي الفني، جو سوي ارتيست بانتر اوتوديداكت. وهاد الكلمه ديال اوتوديداكت فريمون بقات راسخه ليا في الدماغ ديالي، على حقاش الوالد ديالي الله يرحمه كان كيقول لي دائما سوا اوتوديداكت ناتون با كو لا في te donne des leçons. دونك انا اي حاجه كنت كنبغي نديرها كنبحث عليها راسي، كندير ريشيرش راسي. يعني ما تنحتاجش انني نمشي نقرا في ايكول ولا نستعن باستاذ ولا كذا. كنت كنبحث لراسي اغلبيه ديال الاوقات، كنت كنبحث لراسي. سي بور سا كو جو مو نوم autodidacte. المهم dans ma palette j'aime m'investir dans une véritable recherche personnelle au niveau de la couleur, la technique à l'huile comme à l'acrylique. C'est vrai que je n'ai pas d'idée préconçue quand je peins, mais ma vision abstraite est venue sous l'effet d'une sentimentalité qu'exclate le jeu tentateur des couleurs. D'ailleurs, l'un des mobiles essentiels de l'exercice pictural a toujours été la spontanéité. Cependant, je veille à l'ordonnancement de la perspective et à l'équilibre des temps. بغيت نقول لكم بان يعني منذ الصغر، منين كنت صغيره، سي فري ان الدراسه ديالي كانت فرنسيه اكثر من عربيه، ولكن كان عندي واحد الخط جميل جدا. وكان بابا دائما الله يرحمه تيقول لي دير لا كاليغرافي، دير لا كاليغرافي. وانا ما كنتش مهتمه بزاف، ولكن جات واحد الوقيته اللي فعلا انا حبيت الخط العربي من خلال يعني قراءتي القران. وما كنتش كنهضر بزاف بالعربيه، يعني بطلاقه. الوغ كان خصني ندير شي حاجه اللي غادي تساعدني باش نطور الخط ديالي العربي. دخلت كندير الطرب الاندلسي اللي ساعدني بزاف، وبيان سور دراسه القران. وحبيت الخط العربي والجماليه ديالو، حبيتهم بزاف. وفعلا استمريت في انني ندير هاد الخط العربي في اللوحات ديالي اللي ابستريت. دونك كان خصني ناميليوري لو ستيل ديالي، وفعلا جلي اميليوري. واللي ساعدني اكثر انني كنت مشاركه في واحد المهرجان فاس، سكي ما فريمون ماركي. وتلاقيت بواحد الاستاذ ديال الخط العربي اللي غادي نذكر الاسم ديالو، كنشكرو من هذا المنبر هذا.
اللي هو الاستاذ ياسر الجرابعه من الاردن، اللي ساعدني بزاف وشجعني انني نعمل الخط السنبولي. انا كنت كنشتغل على الخط الديواني، ولكن هو ساعدني وشجعني باش نخدم على الخط السنبولي. وفعلا ساعدني بزاف من خلال يعني دروس كان كيبعثها لي على الواتساب، كنت كنشتغل عليها وكنصيفط له العمل ديالي وكيصحوا ليا. واللي ساعدني اكثر واحد الفنانه عزيزه على قلبي وكنشكرها حتى هي من هذا المنبر، الفنانه التشكيليه الحروفيه امينه شيشه، اللي كنشكرها وكنوجه لها تحيه، اللي حتى هي شجعتني اكثر ومشيت في هذا المجال ديال لابستري والخط العربي. دابا انا عندي مشروع ان شاء الله، بيان سور من بعد عده معارض اللي عرضتها في جميع انحاء المغرب وفي الخارج كذلك، في فرنسا، في بلجيكا، في ايطاليا، في الاردن، يعني بزاف يعني بزاف المعارض داخل المغرب وخارج المغرب. ودابا عندي واحد المشروع اللي انا كنشتغل عليه، هو ان بغيت ندير ان شاء الله. انا في الاشتغال عليه. انا كنت من بعد ما درست شويه ديال القران وكذا، بديت كندير شويه ديال الترجمه باللغه، يعني من اللغه العربيه للغه الفرنسيه. سي فري كو تلقى شويه صعوبات، ولكن الحمد لله بلي غوشيرش وداكشي كان جاريف ا لو فير. المهم بغيت انا غادي ندير، أنا كنشتغل دابا على لوحات يعني بلو فون ابستري، بايات قرانيه بالخط السنبولي، ويعني التفسير ديال ديك الايه القرانيه غادي يكون في لابستري ديال لو فون ديال لو طابلو ديالي ان شاء الله. دونك هذا هو الشغل اللي غادي نشتغل به، وان شاء الله قريبا في واحد 2 ولا 3 ان شاء الله غادي يكون معرض ديالي بهذه الفكره هذه. L'envie de créer et de me démarquer de me nourrit. Mon propre style c'est manifesté tout simplement à travers le dessin et la peinture. Chacune de mes œuvres sont différentes l'une de l'autre. Ma créativité, selon mon feeling, ne m'inspirant d'aucun peintre en particulier, et je reste fidèle à moi-même. Voilà, j'accepte agréablement ce complément quand on compare certaines de mes œuvres à celles de grands peintres, et c'est avec un grand plaisir de partager avec vous mon parcours artistique. Je vous aime tous et merci beaucoup.